والله يا ناس قومت على فرد اكله بالقران، ميت عليها، متت عليها من الصبح من قعدت لحد الان. تمن باقله وبيش بنت وفخذ دجاج مسلوق ومقله. الله اكبر، كثر لي بالشبنت، كثر لي، اليوم لازم اسويها، ما اقدر. خليكم ويانا خطوة بخطوة بعمل تمن الباقله وشبنت زايد. اول ما نبدي نخلي الجدر على النار، نخلي زيت زيتون، طبعا زيت الزيتون لازم، بدون صحي صح، زيت الزيتون من امه. خلي زيت زيتون على حسب الاصول. عندنا الدجاج احنا كملناه، سلقناه، ما ردنا نسوي لان معروف الدجاج شلون ينسلق وهالامور. فهسه نخلي البصل، البصل بس يذبل، ما نريده يحترق، بس يذبل نخلي عليه الباجله. ما اسولف لك الريحه، كرم الله، الريحة هاي من هنا. يوه. لك ما خمخام على جواريب على ريحه حذاء، حشا نعمه الله. بس هسه ما نقلبها هواية، شلون باع هيجي نعوف، نخلي استكان مال مي، استكان مال مي، ما نظل نقلب ونبعص بالجدر ومن الامور تتكسر. هسه نشف المي مالتها زين، نجي نخلي الشبنت مثروم ومغسول ومنشف. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ وين هاي؟ هاي شلون مغسول؟ ده كمان ها اي عادي عادي عادي، sıkıntı yok يعني. نجي والله العظيم غسلته. نجي نخليه هم نحمسه، نخليه يذبل وياها. من بعد ما ذبلت المكونات كلها، تمن مغسول ومنقوع لمدة ربع ساعة، نجيبه نخليه، راح نقلبه، بس لازم اسوي story ثاني. هسه اعلمكم شلون تقلبونه. باع هيجي هيجي قلبي وهيجي قلبه، هيجي هيجي من جوا، هاي الحركة مال بعصة الجدر، هيجي هيجي هيجي. لا تقول لي شلون هيك قاعد يتلابس، مين يتلابس؟ هسه مو راح اخلي له مي مال دجاج، شي راح يطبق بشي، شي راح ينام على شي. هيك لا تجي هيك تكسر بي من انا بعصة الجدر هاي هيك اي هسه راح هسه تجي تساويها. هسه نجي نخلي المي مال الدجاج اللي سلقناه يصير اطيب. بعد قد خليت مي مال الدجاج ويا سوا بسوا، ما يصير لا فوق ولا ناقص. احنا ما نريده يعجن، فهمت؟ نريده نثري. شلون قاعد يبقبق. هسه نجي نغطيه. هذا نجي نغطيه لحد ما ينشف، نجي هم من نبعصه من جوا، فهمت شلون؟ هيك من بعد ما نشف المي نصينا النار وخليناه على مهدره. نجي شو نسوي؟ هاي الحركة انا اسويها هنا، وحده وبالنص وحده زروف ومنا وحده حتى يطلع هذا وهيجي، ونغطيه مدة نص ساعة كامل. باع الحبات ما متكسرة، ملبلب. بس باوع، انا هسه راح اشوفه وياكم، الله شاهد ورقيب، ما اعرف، الله شاهد ورقيب وهاي الامور. ما نجي نقلبه بالهاي، اريد اشوفه شلونه منه هيك. ويلي، هو هذا ليش اقول لكم لا تقلبون بيه هواية وتبعصون بالجدر هواي. هاي الحكاكه يا محمد يا محمد، با قاعد اشتم الريحة، اشتم اشتم، اويلي اويلي. هاي الاطراف، اي هاي اموت عليه هاني، احب القرطه هاي اللي تصير هنا، احب القرطه من تفتر تخلي اللي كبار بدو العين الباجله. بقاش عندنا وهاي كمل العشاء مالتنا من باجله، وهذا الفخر بدو عينه باوع. اي هو هذا. تمزحون. الروبه سفين. هذا الشخص الشرير. بالكهرباء باوع. انا لم اعد من تبع ولست انسانا. نجي نذوق، ما عليكم، هاي الكهرباء هيك، ما اعرف ليش فقر. بسم الله، دائما نسمي بسم الله، تكثر البركه، تكثر البركه. مو تيجي مثل الهبش وتاكل وتطحر، اتخبل. لا تطحر، وكل على كيف. مو يلا يلا جيب يلا، لا تطحر. علي بابا يموت وحده. فهمت، اذا ساطلب منكم ان تتركوا ثلاثتكم السفينه، فلا طريقه الله. اخرى لخلاص السفينه. كلام. الله الله، يا لبن لبونه، الله مفول، والقرآن مفول.